السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائنا المشاهدين في هذا الفيديو الجديد. اليوم طبعا فيديو خرافي وجميل جدا. بعد غياب حوالي شهر تقريبا عدنا إليكم في هذا الفيديو الجميل. اليوم الفيديو تبعنا حيكون عن معرض كتارا الصيفي اللي حيعرض منتجات بكتارا لمدة محدودة جدا. هو أصلا اوريدي بادي من 25/5 وحيستمر ل 13/6، يعني باقي أسبوع يومين هيك شي تقريبا. فهذا حلو للعائلات بالذات، هلأ بيكونوا بالإجازات، الأولاد بدأت الإجازات تبعتهم، فينا نشوفه مع بعض. ولكن فعلوا اللايك واعملوا شير واكبسوا على السبسكرايب لحتى كبر القناة ونستمر معكم في مفاجآت صيفية جديدة إن شاء الله. يلا نروح مع بعض. طبعا هالمرة أول مرة بنروح لكتارا بالنهار. شوفوا شلون ما شاء الله الشمس ضاربة بالعين، يا سلام. شوفوا هون هلا حنروح على خيمة المعرض تبع كتارا. ما شاء الله العصافير تزقزق والأجواء جميلة، يا سلام. هاي منورة السعودية في الدوحة، ما شاء الله. تحية طبعا للشعب السعودي والشعب القطري. في كمان سيارة مرت من الكويت، يعني تقريبا في تحركات جميلة، يا سلام. شوفوا هون هاي من فوق طبعا، وهاي هون ممشى كتارا، ذكرني بصغير، ما شاء الله. هاي فوق ما شاء الله، شوفوا إطلالة فوق مطعم. هاي الناس عم يتمشوا من فوق، أكيد المنظر حيكون حلو كتير. في شوية ناس طبعا بيروحوا وبيجوا، موجودين تحت كمان، بس خلينا نشوف. يا سلام، صوت خرير الماء جميل بهالأجواء الجميلة، يا سلام، مع زقزقة العصافير. استرخاء رهيب، استرخاء رهيب. يا سلام، هذه هي الأجواء الجميلة. ناس عم يتصوروا يستمتعوا بالصوت وجمال المنظر كمان. ما شاء الله. شوفوا خرير الماء شلون، واسمعوا خرير الماء. نعم أعزائنا المشاهدين، هذه هي كتارا، ما شاء الله. شاهدوا جمال المنظر وعذوبة صوت الخريف، يعني بتحس حالك بأوروبا من هذا الجمال. هذه هي كتارا، أجواء جميلة جدا في هذا المنظر.
سلام جمال المنظر، المنظر الجميل. هاي طبعا هون استراحات السيارات. شوفوا شلون فيك صف على اليمين وتقعد تسوي اللي بدك اياه فوق المطعم طبعا، والمنظر الجميل. هاي ثاني سيارة سعودية يا جماعة، ما شاء الله. أنا ما عم عدهم طبعا، بس ما شاء الله السعودية منورة جدا يعني، وكتير بفرح لما نشوف السيارات السعودية أو الكويتية أو العمانية حتى كمان، يعني بيذكرني بأجواء كأس العالم وبيرجعني لهاي الذكرى الجميلة جدا. يعني ذكرى كأس العالم كان في كتير سيارات سعودية، وحتى أشخاص سعوديين شفتهم أنا، وفي عمانيين وفي كويتيين، بس أقل شي شفتوا الكويتي طبعا. وتحية لكل الجنسيات اللي ذكرتهم، وإن شاء الله نشوفكم في دولة قطر في الدوحة إن شاء الله. هون خبير الماء صوت أعلى. يا سلام الأجواء الجميلة، يا سلام، منظر رهيب وجميل. كل مكان ما شاء الله يعني له زاوية مختلفة وأحلى من الثاني. جمال المنظر. شوفوا الطيارة اللي جنب القمر ما شاء الله. أكيد بيكونوا جابوا قمر، ولا شو رأيكم؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. طبعا نحن هون وصلنا لهذا المطعم الجميل، بس بدنا نحاول نشوف من فوق الأخبار كيف إذا فيني أصور لكم، فيلا نروح نحاول. يا سلام، قاعدة ولا أجمل من هيك هون، شي جميل جدا جدا. يا سلام يا سلام، أنا وقت الأذان. يا سلام، أذان الفجر هاي. لا لا أكيد الفجر عكس المغرب، بس الفجر بيقدم بالليل ومو ظابطة. شوفوا والله منظر جميل. يا سلام. اللي يلعب واللي يقعد. يا سلام. ما شاء الله. فوانيس جميلة ترفع للمناظر. طبعا رمضان كريم وعيد مبارك الإخوة الجدد المشاهدين. وهلا في استقبال العيد القادم، عيد الأضحى. في استقبال العيد القادم، عيد الأضحى السعيد. يا سلام، هون
كمان. منظر جميل، يعني خريب الماء شيء جميل جدا. يا سلام هاي الظالم، السيارات، هاي الشارع والوسيل. طبعا إن شاء الله بنغطي لكم الجزء الثاني منه، الجزء اللي ما غطيناه في فيديوهات قادمة. يا سلام. هاي صارت تتلون كمان، لون الأزرق. يا سلام، يا سلام جمال المنظر. شوفوا هاي كشفنا كل الدولة، كل قطر موجودة هون. يا سلام، منظر جميل جدا جدا. اكتبوا لنا هل في حدا راح لهون ولا لا. هذا هون طبعا مطعم ما شاء الله. هاي المنظر طبعا من فوق المطعم أكيد جميل جدا. الأبراج المضيئة هون كلها. هاي صورة من فوق المطعم. شيء جميل جدا. لا تنسوا تشتركوا في القناة، أذكر بالاشتراك. يعني وصلنا لفوق أعلى قمة بكتارة، كله مشان أعزائنا المشاهدين. وأيضا بالمقابل اشتركوا في القناة لكي تكافئوني يعني. طبعا المطعم فيه أعداد داخلية وخارجية. هاي هي الدعوة لمعرض صيف كتارة التجاري، أكبر خيمة من 25/5 ل 13/6، كل يوم من 10 صباحا للمساء، ويوم الجمعة من 3 عصرا إلى 10 مساء. هذا هو المعرض طبعا،
ما شاء الله. طبعا هون الخروج من هون الدخول على طول، هون العطور، هاي السجادات هون ما شاء الله شي جميل. يا سلام، في عطورات، في اكسسوارات ما شاء الله. أشياء للبيوت، صمديات، دلات للقهوة. شوفوا كيف كله هنا في كتارة. هاي فناجين عليكم. شوفوا فناجين. هاي للمخدات والوسادات ولله. الله يسلم ما شاء الله. هون للحلويات العربية، هون المخرج، هون محل ما فتنا. هون طبعا المكسرات، هون هاي هون ما شاء الله عطورات دول أخرى كمان كله. شوفوا شلون هاي مستلزمات نسائية وعطور، وهاي أشكال الدلات ما شاء الله. وطول ثاني موجود عندهم العسل والتمور ما شاء الله. هون المقدسي للزيتون والسمن والأشياء هاي. طبعا هاي حلويات المقدسي، بسبوسة بالقشطة. هون كمان أشياء للمنزل، أسعار شكلها جميلة. 100 ريال، 50 ريال يعني جميل. هي الأقسام مكررة، هي الأقسام مثل ما قلنا مكررة العطور، بس بجودة مختلفة بمحلات مختلفة. مسابح ما شاء الله. هون السجادات، هاي طاولات جميلة كمان. هون معرض بدولة عمان ما شاء الله. هاي النحاسيات طبعا أشكال فنية جميلة، صناعات يدوية جميل جدا. هاي الأشياء الإلكترونية للجوالات، للكفرات، صورة هلال جميل جدا ما شاء الله. هاي مصابيح لغرف النوم شكلها أشكال جميلة. هاي طبعا مصابيح لغرف النوم. معنا الأخ شو اسمه؟ مش بس غرف النوم، أول شيء اسمي عمر بن محمد، تمام؟ وهاي الله يسلمك مشروع مصابيح القرع. مصابيح القرع هي مصابيح مصنوعة من القرع الطبيعي. نعم. حلو؟ مثل ما أنت تشوف هالمصابيح أنا ماخذ الشكل مسويه على الشكل مالي اللي هو اللوجو، مسويه بعد المصابيح. نعم. مثل ما أنت تشوف يعني. شلون جتني هالفكرة؟ الله يسلمك. أول شيء هاي الشيء أصلا كان موجود بالحضارة العثمانية من تقريبا 1000 سنة. كانوا يستعملونه بالشموع، يستعملونه بالشموع. نعم. وبالزيت. طور الموضوع الحين مثل ما انت شايف صار بالكهرباء. ايوه. احنا بس حطيناه في الكهرباء. هذه عمرها مثل ما انا قلت لك تقريبا شهر، من اول ما كانت بذرة لين ما استوت هالحجم صارت شهر، وهذه سنة كاملة. ما شاء الله. كانت سنة لين ما استوت هالحجم صارت سنة كاملة. نعم. انا يعني حبيت اجيب الشرح صغير عشان تعرفون المراحل العمرية اللي تمر فيها كل مصباح. الله يسلمك. تمام. هذه الفكرة هذه مبنية على 3 محاور. أول محور هو إعادة التدوير. تمام. الحين قاعد إعادة تدوير الفواكه وإعادة تدوير النباتات، بدل لا تاخذ القشور وتقطها في القمامة وانت الكرامة، لا تستفيد بعد من قشور الخضروات. ليش؟ لأنك تفتح الفتحة تاخذ اللي داخل تسوي منه صالونة، تسوي منه أكلة طيبة، وبعدين اللي برا ما تقطها تاخذه وتسوي منه مصابيح. المحور الثاني اللي هو محور تاريخي. هاي الشيء كان عند العثمان من قبل، كانوا يستعملونه في الإنارة، كانوا يستعملون هالشيء في الشرب، كانوا يستعملونه في تخزين الحليب. ما شاء الله. والشيء الثالث هو الاستدامة، ان انت قاعد تمزج
التطور اللي وصل له الانسان مع الطبيعه توصل حق هاي الشكل اللي انت قاعد تشوفه. ما شاء الشيء الله. هذا وايد مميز وايد يونيك، تمام. وهذا حق الاشخاص اللي تحب التميز، اللي مثلا بعض الناس تحب مثلا تروح تشتري سجاد ايراني مصنوع من حرير، نعم، تصنيع 5 سنين ينباع بنص مليون. ما شاء الله. في بعض الناس تحب التميز ما تقدر على نص مليون، إيه. تقدر تشتري من عندي انا مصابيح نعم. اسعارها ما تتجاوز ال 500 ريال. ما شاء الله. إيه. شيء حلوة مرتب. الأسعار. إيه. ما شيء شاء مرتب ولازم تشوفه في ما الطلب شاء قبل لا تستهدف. إذا عندك ورجيهم مش طبعاً. مشكلة. الله طبعاً ما في يسلمك. مشكله إيه، يعني. عشان يعني محل ما شاء الله أسعاره جميلة جدا. شوف مثل ما انت تشوف أيوة ما شاء الله. هاي كلها في الظلام، يا ينفع طبعا للاوقات اللي فيها الاوقات الحلوه والاوقات الظريفه، مثلا اذا في نعم. مثلا حد شايف البومه هذه من ما احسن شاء الاشكال. البومة. ايه أيوة. هاي من احسن الاشكال عندي طبعا. يا سلام. ايه وهذه طير بيرد. أيوة ايه طير حلوة ما طيور. شاء الله. ايه تطريز، هاي تطريز شغل أيوة يد، ما شغل يد. ما شاء الله. وبراويك بعد سريعا أمم. يعني نبذه عن إيه. كيف يتم تحضير هالمصابيح. تمام. حلو. الله يسلمك. هاي طبعا تكون خضرة أيوة. بس اي تكون النبتة خضرة بهالشكل، تمام. أيوة. تاخذ النبتة هذه وناخذ اللي داخلها ما نقطها. شوف هاي بعد التجفيف، وهاي يبدأ عملية النحت. أيوة. في نحت، في شغل يد، في تجفيف، في تركيز، في لما توصل حق هاي الشكل النهائي. يا سلام. عرفت ما شاء شلون؟ الله. فالموضوع ياخذ يعني موضوع ياخذ. الله. انا بوريك بعد بعض الاشياء الثانية. نعم. ما شاء الله ابداعي ما شاء الله. يا سلام. ما شاء الله. طبعا اشكال اسلاميه واسامي إسلامي. ايه الحمد لله كذا اي شيء. الجمل لو تسوون تبع إيه. العيد ورمضان. إيه. سويت طبعا ما سويت. شاء انا الله. اشتغلت الحمد لله في رمضان الله عدل يعني. يسلمك. وعندي طبعا تصميم الاسامي. ايوه الاسامي موجودة. اذا في حد الاسامي. أيوة. وعندي مثل ما تشوف هاي اي حد يبي أيوة. يسوي حق علامته التجاريه هاي سكوب. أيوة. اوكي هذه محل متخصص بالايس كريم موجود في الدوحه يعني. هذا حق اللوجو يعني. حق اللوجو. أيوة. اي حد أيوة. يبي لوجو حق محله أيوة. موجود في الشيء. بس ما تسوون لوجو محلكم. لوجو محلكم ما موجود الله موجود. يسلمك يا رب. موجود. وبس يعني هاي الفكره يعني بشكل عام بشكل سريع. خلاص عندما تقول عمر فإنك تقول عن الإبداع ما شاء الإبداع. الله. الحمد الله لله. يسلمك. الحمد لله. شيء أشكال بسيط. حلوة والله. اشكال حلوه. الله وهذا يسلمك كله يا رب. حبينا ان احنا نكون الله. اصدقاء للبيئه، حبينا ان الله احنا يسلمك. نروج لافكار سابقه من العهد العثماني. نعم. حبينا ان احنا نروج لفكره الاستدامه خاصه نعم. مع قدوم اللي هو اكسبو 2023. نعم. قاعدين نخلي الاجانب ونخلي الناس اللي جايين من برا ان شاء الله راح يجون قطر نعم. انهم ياخذون فكره عن كي احنا بعد عندنا استدامه وعندنا صداقه للبيئه. نعم. وعندنا اداره ان احنا نتكيف حتى مع طبيعتنا ومع المواد اللي تخرج من الارض. نقدر ان احنا نستفيد منها استفاده كامله سواء داخل الثمره كاكل، برا الثمره كزينه. ما شاء الله. هذا بعد غير الاشياء الله اللي بالهبل اللي ممكن انت تاخذها من إيه هذه نعم. الارض والنباتات إن شاء الله. بس طبعا انت اول مره تشوف هالشيء صح؟ ايه طبعا اول مرة يعني ما شاء الله المتابعين بعد اول مره طبعا يشوفونها ان شاء الله. ان شاء الله اللي موجودين في قطر يعني لازم يجوك، لازم تعالوا ان شاء الله. طبعا الاستقرار الله يسلمك. خلاص عشان تحطه في ان شاء الله. شكرا لك. الله يسلمك. الله يسلمك. وهيك بنكون خلصنا اللفة هون في معرض كتارا الصيفي. طبعا الأصناف هون مستلزمات نسائية موجود أكثر من فرع، رجالية ممكن في بس قليل، أشياء للبيت، نحاسيات موجود، عطور موجود أكثر من فرع، الزيتون والزعتر وما إلى ذلك من الأشياء. وشكرا لمشاهدتكم، وإن شاء الله زوروا أخونا عمر، لا تنسوا أخونا عمر. تمام يا إخوة، قولوا له إنكم من طرفي. ماشي الحال. وهيك بتكون طبعا خلصت جولتنا بمعرض كتارا الصيفي في الخيمة. يعني ما شاء الله إن شاء الله يكون
عجبكم هذا الفيديو الجميل، وأنا بنصحكم تجوا مع عائلاتكم أو لحالكم تلقوا نظرة أو تشتروا شيء من المعرض اللي بدكم إياه، يعني حيكون شعور جميل. وفي الختام لا تنسوا اللايك والشير مرة ثانية والسبسكرايب لحتى نفاجئكم أكثر وأكثر ولتكبر القناة. وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.